السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد 3 ديال الحيل باش تبقى ديما عندنا المنوار ديالنا باش كنغسلوا المعن. الحوض يكون ديما نقي. اولا المشكل اللي كتبقى عندنا هو المشكل انه ملي كنديروا اتاي كيبقى عندنا كتخت، وملي كنجيو نغسلوا كيبوش لينا القرقره ديالنا. الحل سهل، هو انه نديروا الماء كافي لهذا بحال هكا، ونجيب واحد المصفات. هاد المصفات انا ديما كنخليها هنايا في الكوزينه. نجيب واحد المصفات بحال الطريقه هذه، شتي المصفات. كما كتشوفوا انه شتي مبقاش لنا هنا ومن هنا وحتى هنا ما عندنا هادو. كما كتشوفوا انه هو الماء اللي كاين، ما كاين حتى وحده، وهي هذه خاويه ما فيها والو. كلشي بقى في هذه الشبكه. وهذه الطريقه حيله لانه غالبا هو اللي كيبوش لينا هادو الصغيورين. هنا انا درت اتاي فيه العشوب، فيه شويه زعتر شويه هذا، دونك حتى حاجه ما مشات. والبرد ديالنا هو كتشوفوا نقي. من بعد ما شفنا الطريقه اللي درت لكم ديال الصفايه باش ما يبقاش داك التخت، كيجي الطريقه باش انه نبيضوا هذا ويرجع نقي كانه يلا شريناه. كاين عندنا كنديروا بيكربونات، كنديروا الخل، راك شتي كي كيتفاعل بيكربونات مع الخل، وكنزيدوا ليه شويه الماء سخون ونخليوه يغلي واحد شويه، ونرجعوا من بعد ما يغلي ان شاء الله ونشوفوا كي ولا. هما كما كتشوفوا هو غلا، حنا غنحيدوه وغادي نحاولوا نحكوه حكه بسيطه نشوفوا كيفاش غادي يولي. ونحاولوا دابا نحاولوا نحكوه حكه بسيطه. انا شاد التليفون وميم طون كنحك، شاد التليفون وكنحك. وكما كتشوفوا هو رجع جديد. شعلت هذا باش تشوفوا الداخل ديالو. درت هذا لانه قبيله كان مظلم، شتي بحال داخل بحال برا. وما ديروش داك الزيكس هذا لانه كيجرحوا. انا درت هذه حكيت بها مزيان، حكيت هذه بها مزيان. مهم انه ديروا العدد الكافي ديال البيكربونات والخل، وتخليه يطبخ شويه على ما يطلق شويه، ما يبرد شويه غتخويو وغادي تحكوا حكه خفيفه. ما ديروش داك السيكس الغليظ هذا. ها هو كيبقى شتيه على انه رجع كيلمع وحتى لداخل، وفرصه ممكنه ان شاء الله. وديما اللي بغيتي تحكوا ما تحكوش ديريكتومون من هنا لانه غادي يتجرح لكم. ديما نديروا شي حاجه، شي بلاستيك ولا شي حاجه ولا شي مشوا كيما كندير انا هنا باش تجي تحك وما يتجرحش لك هذا الفايونس. دونك حتى هذه هي زيدوها. شتي الا كتحك هكا ما كتسمعش، ولكن الا كديروا هكا يتجرح الفايونس. السرديل ملي كنبغيو نخدموا السرديل كيبقى لنا القشور هنا كيجدوا هذا. كاين واحد الطريقه كنديروا واحد الشبكه هادو اللي ولاو دابا في السوق، وكنجيبوا السرديل ديالنا وكنخدموا بهذه الطريقه بحال هكا. نحطوا البانيو ديالنا وكنخدموا السرديل بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. السرديل بهذه الطريقه يعني كنخدموه هنا لداخل. السرديل ديالنا كنخدموه هنا والماء، كنخدموا السرديل ديالنا هنايا. اللي خدمناها كنحيدوها في الجانب هنا، هي اللي خدمناها هنا حيدوا منه داك القشور هذا. وفي الاخر كنجمعوا هذه كما كتشوفوا هو ناجح هنا خاوي وكل شيء. ها هو بقى لينا هنا. الا لاحظتوا انا غير جبت لكم السرديل عندي في الكونجيلاتور باش نوريكم هذه الطريقه. كما كتلاحظوا ها هو شتي هو هنايا، ها هو بقى هنا. صافي نشدوا هذه حاجه ونملحوها بالزبل، وكيبقى عندنا هو الماء اللي خدمنا فيه السرديل ديالنا ها هو نقي.
وكتبقى لينا حتى القرقره ديالها حتى هي نقيه. ها هما كما كتشوفوا ما كاينش لا ديشي ديال الاتاي وما كاينش لا ديشي ديال الحوت. وحنا خدمنا هنا اتاي وخدمنا الحوت. ثالث استيس والثالث هذا هو الوقت اللي كتبلوكا لينا ولا كتعمر هذه كتبلوكا. عندنا واحد الطريقه سهله، وانه كنجيب واحد بيكربونات صوديوم وما كنتش كتشوفوه والخل والماء سخون. بيكربونات شويه ديال البيكربونات صوديوم تقريبا على حسب واش عامره بزاف ولا هذا. واحد معلقه صغيره ديال البيكربونات الصوديوم. كنديروا واحد شويه ديال الخل جيد على حسب هذا، وكنديروا الماء سخون بحال هكا ونسدو وكنخزنوها بشيفون هكا باش ما يخرجش داكشي باش يتفاعل. دونك بيكربونات الصوديوم معلقه صغيره ولا معلقه كبيره على حسب واش مبوشي بزاف، ونص كاس ديال الخل، وكنديروا مع الماء سخون وكنخليوه واحد نص ساعه بحال هكاك باش يتفاعل. دابا حيت الا كبينا بزاف الماء سخون راه غيمشي كلشي، ما درنا والو، خصو يبقى في هذيك القرقره باش كيتفاعل ويذوب داك الشيء اللي كيلصق تما. من بعد ما كدوز نص ساعه تقريبا ولا 20 دقيقه ولا هذا، ديك الساعه كنكبوا الماء سخون كنقولوا بسم الله ونخدموها بالنهار ما نخدموهاش بالليل. كنقولوا بسم الله ونكبوا الماء سخون فوالا. كتشوفوا القرقره هي مسرحه. دونك الا تجنبنا هاد القضيه ودرنا هاد العوامل الثلاثه، نخدموا السردين ديالنا هنايا في هاد الحوض ونديروا اتاي ديالنا نشلوه ونديروه هنايا. دونك كتبقى نقيه. والسلام عليكم، وان شاء الله الى فرصه مقبله ان شاء الله.